دخيلك يا ابو حسين، ذنوبنا ثقال، وباكر سفر وشوية الذخيره. الله. وهو السجل يمك وانت ابو حسين، اللي يسمونك ابو الفزعه كبيرة. الله. مولاي من طبلك ميت وما ضام عليك، او تدري بيها ما بيها الصريره، او تابوت على شباكك يطوفوه وهموه كاملة نص مستديره، ويطلعون من الصحن مجتوف، وبس تريد تدفن العشيرة، والمشيعين كلش مستعجلين، قضاها ركض بالجثة الفقيرة. الله. وشوية شوية أشوف أنهم يقلون الجنانيز، وبدت منا الحيرة. الله. واسمع صوت نزلوه، رجعوا التراب، عيد الفاتحة، ضموا الحفيرة، وابقى الوحد بقاعك يا ابو حسين، بكي ومتوسد ذنوب الغفيرة. هنا عندي سؤال وياك مولاي، وخذني على قد عقلي وكلمة خيرة. معقولة من أظل بالمقبرة وحيد تصد لجناستي ووجهك تديرة؟ لا والله، مو هذا اللي عرفناه بالدليل اللول عنك يا ابو الوقفات الكبيرة. الله يا ابو حسين، احنا كلنا احنا بصاية امير المؤمنين، ما عندنا غيره. نعم.